اكلم ما ابغى اكلم اي زول والله، ده اقسم بالله هبشتي حاجة دي، اقسم بالله. ما تهبش، قلت لك. اهدي يا رب، تصلح حالنا يا رب العالمين، اللهم اهديهم واصلح حالنا يا رب العالمين، يسر امرهم يا الله، ابعد عنا ولد الحرام وولد الحرام يا رب العرش العظيم يا الله. الحمد لله. يا سلمى، سلمى. يا امي. تعالي حبيبتي. جاية. ايوه ماما. امشي صحي محمد اخوك ده، قول له قوم الصلاه، صلاه الظهر. امي انا والله ولدك ده ما ناقصه معاه درامات وكلام. يا بنتي امشي قول له امي قالت لك قوم الصلاه. خير، حاضر. وانت ذاتك صلي. انا صليت. تسلمي حبيبتي، تسلمي يا رب. محمد. محمد، محمد. مالك في شنو يا بنت؟ امي قالت لك قوم الصلاه. تاني ما تقول لي الباب والله قلت لك ما تغلط معاك. امي قالت لك قوم الصلاه، صلي صلاه تنفعك. يا اخي ما بصلي، تاني ما تجيني تقول لي قوم الصلاه، ما بصلي، يلا طير من وشي يا اخي. كويس، بكلم لك امي، ان شاء الله يصلوا عليك ذاته. امي ما شفت ولدك ده زي ما قلت لك بتاع درامات وبتاع مواضيع، وسي حاليا فناني بالكوبايه. استغفر الله العظيم واتوب اليه، خليك منه، انا براك مش اتكلم معاه. امي اصلا ما في حاجه خرباه غير دلعك له ده. الحمد لله يا بنتي، بس الحمد لله الحمد لله. هو اخوك الكبير يا بنتي المعتمدين عليه ابوكم، ما اسوي شنو انا؟ عليك الله قبل شنو، عليك الله كرهنا بسيجارات وحياته دي يا اخي. الله يهديك يا ولدي، الله يهديك ويبعد عنك ولد الحرام يا رب العالمين. يا رب تهديه وتصلح حاله يا الله، يا الله تهديه وتصلح حاله. السجاير حقتي دي شالها منه من هنا. في زول بيخش غرفتي كمان السجاير في زول بشيلها. انا زعلت شنو؟ انا كان الرجال عملوا شنو ولا هو يا عندي زفت هناك ما شفتيه؟ زفت شنو؟ عندي سجاير هناك ما شفتيها؟ يوم اتكلم كويس؟ ما بتكلم كويس، البنت ما تخش الغرفة دي تاني. تخش. وبعدين شنو سجاير وكلام فاضي زي ده؟ انا ما كلمتك يا محمد؟ انا والله غرفتي دي ما تخشوا يا حاج وما تهبشوا حاجاتي دي عشان انا ما اغلط معاكم. ها؟ هي اتكلم مع امك بادب. انت ما تصمي خشمك ده طيب. نزلي ايدك دي اول حاجه. بس انت استنى، انا لو ما كلمت لك ابوك ولا كل ما ينفع. انا كلمي ابوي بس انا غرفتي دي واحد فيكم زول يخشها ما في، ها؟ عشان ما لو خشيت بكسر لك وشك السجاير دي. يا ولد احترم نفسك. قلة ادب عجيبه خلاص. والله يا ولد زلت مسؤوليه ما عنده. محمد بس ربنا يهديكم. ما في ربنا ما بيهديه. الله يهديه يا بنتي. انا اعمل شنو؟ ما في حاجه اسمها اعمل شنو. طلبني محمد. اما انت محمد دلعتيني من الاول، دلعتيه، ولو كنت انت من زمان اديتيه العين الحمراء ما كان بقى لنا كده. حاليا انا اقول عرست ومشيت، افوتك لمنو خليك لمنو. يا بنتي محمد الله بيهديه. في شوي عيني والله انا راسي ضرب عديد، طلع السجاير دي يا زول. يا ولد سجاير شنو انت؟ يا امي على الاقل ما ادخل في الموضوع ده، البنت دي تطلع سجاير ده اللي من عينها تطلعهم يا زول. انا ما شلت سجاير. يا زول تطلع لي سجاير ده. يا ولد احترم نفسك واتكلم كويس. انا عليك الله امي ما تهيجيني، انا راسي كبس عليك الله، تطلع لي سجاير من عينك تطلع لي. من مين دي عليك اول حاجه؟ والله انت ما محترم والله تطلع لي. شوف يا انا قلت لك ما شلت سجاير. انتوا عليك الادب بس والله ما تدار ما تدخل غرفتي يا زول. يا ولد محمد والله انا اكلم ابوك في الحاله دي. لا اكلم ابوي اكلم اي زول والله ده اقسم بالله هبشتي حاجه دي اقسم بالله. ما تهبش قلت لك. لا احترم نفسك، ينعلم ادبك يا اخي. دي معيشه، دي معيشه، دي ما حاجه دي يا اخي. معلش يا بنتي معلش. يا كرهونا البيت ذاته خلي لهم يا. احفلي يا بنتي، الله ونعم الوكيل. احفلي يا بنتي. محمد ده صبحي كده، انا ما عارفه اللي حصل عليه شنو. محمد اخوي لا بعرفه يا امي، لا اخوي من الليله ما بعرفه. محمد يا بنتي ده اصحابه، اصحاب السوء عملوا فيه كده. انا كلمته قلت له يا محمد ما تباريهم، يا محمد ما تمشي معاهم، لكن محمد ما بيسمع الكلام. الله ياخده ياخده. لا يا بنتي، لا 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 لا. ماشي وين يا محمد؟ مالكم ومالي ماشي طاير السما ده، ما عندكم بي شغله يا أخي. ما تقول لي ماشي وين؟ يا ولد ماشي وين؟ ليه ما اقول لك؟ ما تقول لي يا كرهتوني البيت ده، خلي لكم البيت ده ذاته، ما داير اقعد معاكم. يا ولد احترم نفسك احسن لك، تعال. يا اخي سجايري انا ده كيفي ده، انت خربوا لي مزاجي، ما عندكم بي يا ولد شغله. خير شنو؟ قوم صلي قوم يا اخي، لو انا ما قادر انوم معاكم يا اخي. يا ولد احترم روحك، انت يا ولد ما عندك اخوات في أنا البيت ده؟ ما بقعد معاكم في البيت ده انا ثاني، انا ما قاعد معاكم، ماشي اي حته بس ما عندكم بي شغله. يا اخي امشي امشي، لا عافيه عن منك، لا راضي انا عليك، عذبتني في الدنيا وكرهتني حياتي، انا عملت لك شنو؟ انا عملت شنو في الدنيا دي يا جماعه؟ ناخد تربيتي، تعبت وشقيت انا، اسهر الليالي واتعب. انا عملت شنو في الدنيا دي؟ دي اخر تربيتي، ده اخر جزاي يعني؟ انا ربيت وتعبت وشقيت، ابوكم ما في، انا المسؤوله، هسه يقولوا ما عرفت تربي. امي ما تهيج عليك الضغط يا امي، ما تقطعي قلبي. اعمل شنو يا بنتي؟ اعمل شنو؟ انا تعذبت والله، تعذبت، ما في زول جايب خبري ولا في زول حيقول خلاص ما عملت حاجه، لكن يجي زول في النهايه حيقول تربيتك. خلاص يا امي، خلاص عليك الضغط. محمد عذبني في الدنيا دي. خلاص يا امي. يا عثمان هسه علي الله شغال من الصباح في الشمس الحارة دي، وفي النهاية عشان تجي تشتغل أكل ليه بطنك ما بتاكله، عشان تجي تشتغل غاويسك دي أنت قاعد تشتري بكم يا عثمان؟ والله عزوز الحاجات دي أنا لما جبتها وكيفت دماغي ده ما بقدر أشتغل ذات، عرفتها؟ ما أقدر أشتغل من غير الحاجات دي، أقدر أشتغل نهائي. أنت عند العارض ده، قاعد من العارض قاعدين يشربوا. يا ولد لا. لا نسيس أمور شنو يعني؟ امور يا هندسه. دوام. والشغل اللي جايبه من وين؟ جايبه من هناك يا صاحبي. السيس رحلة والله، رحلة السيس يا ولد. من البلد ديك يا صاحبي. جنفيس، جنفيس تعرفه؟ العزة العزة. ده حاجة جنفيس. العزة أبوك معك يعني. لا لا وش. لا ما بطريقة، أنا هسه كنت أتكلم مع أخوي ده، قال لي الحاجات دي والحاجات دي ما تشربها ولا، قلت له الحاجات دي بحسابات. أبوك ده ما هو يشرب، لكن يسمع عزة أنا بديك حسابات. حبيبنا الحاجات دي أنا جايبينها باركنا. أنا ما تأكل أحد يتوش عشان أنت تيجي تقول لي يا أخي أنا داير أشرب معك وأنا أشرب معك. يا فردة اسمع، أنا يوم بقيت لك بقروشك. هاي كم مرة يا زول؟ ما مرة روي. هسه أنا بديك أنت لف الشغلة دي هسه بديك خلاص قدام يعني. حبيبنا أنا كلمتك قلت لك ما عندي لك أي، قلت لك نفس ده ما تشرب. يا زول أنت جد بالكلام ده؟ لا جد يا زول. يا أخي ما أنا بدي أدخل معي وش يا زول. يا زول بخرب معك وش أنا ما قبل يوم ما قاعد أدفع عليك حسابات. لا ما لا. يا جماعة السالفة. هاي أنا حموت. ما حتموت إن شاء الله، حصلك المستشفى هسه. محتاج تقول لأمي ولدي قال لك أحفي منه. أمك حتحفي عنك، قلبها أبيض، لكن ربنا ما بيحفي عنك.